السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله غنشارك معكم ألذ وانجح واخف بريوش اللي تقدروا تصايبوه في ديوركم. كيجي خفيف ريشه ناجح مليون في المئة، ما تشبعوش منه. واهم حاجه انه اقتصادي، المقادير ديالو بساطين كيف ما غتشوفوا في لا فيديو، وكيخرج لنا كميه وفيره. صايبوه هكا الاعياد ديالكم، مناسباتكم، ولوليداتكم، عائلاتكم، بتحميره الوجه. كيجي واحد البريوش ما نعاودش لكم حتى تجربوه. وسجلوا الوصفه عندكم، ما تخرجوا من الفيديو حتى تكتبوا الوصفه، سجلوها عندكم لانها وصفه ناجحه مليون في المئة. وما نطولش عليكم، ندوزو للمكونات، كذلك طريقه التحضير فرجه ممتعه. اذا على بركه الله، في المرحله الاولى عندي في هذا البول عندي نص كاس ديال سكر سنيده، وعندي تقريبا 2 معالق حتى المعلقه ونص ديال خميره فوريه على حسب الجو، وعندي 2 كيسان ديال الحليب دافي. عبرتهم بالكاس ديال العنبه يكونوا ممتلئين، او لا اي كاس نتوما كتبغيو تعبروا به. يعني هاد القياسات هادو ماشي بالضروره الكاس ديال العنبه. كنخلط هاد المكونات جيدا وكنغطيهم، غير تفاعلوا لنا هاد المكونات وديك الخميره، وكنرجع ليهم بعد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه. كنرجع ليهم صافي. هنا من بعد ما تفاعلت ديك الخميره غادي نحاول نخلط هكا في الاول، وغادي نضيف باقي المكونات. غير تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، فيديو اللي كيستحق انكم تشاهدوه، وبريوش الصراحه كيستحق انكم تجربوه. ضفت هنايا 2 ديال البيضات، وغادي نضيف نص كاس ديال زيت المائده، غادي نضيف معلقه صغيره د الملح على حسب الذوق، ساشي ديال سكر فاني، وغادي نضيف ساشيه ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام. غنخلط جميع المكونات. في الاول غنخلط هكا بالفوي. صراحه نتمنىكم تجربوا هذا البريوش هذا، اللي ما كيصدقش ليه القرص البريوش، فهاد المقادير هادو مضبوطين وناجحين من اول تجربه. صافي هنا غادي نبدا نضيف الدقيق ديالي بالتدريج، اللي مغربلاه بطبيعه الحال. غادي نضيفو هكا شويه بشويه وغادي نخلط. ملي غادي تبدا العجينه ديالتي تقال، فغادي نزول هذاك الفوي وغادي نخدم بيدي. هاد البريوش ما فيه لا تماره لا والو، يعني غير كنخلطو غير بيد وحده، ما فيه لا عجينه لا دليك. صراحه سهل التحضير ديالو، واي مبتدئه او لا اي وحده ما كينجحش ليها البريوش ولا ما كينجحش ليها القرص، فما عليك اختي غير تتبعي لا فيديو، وما عليك غير تجربي هاد المكونات او هاد المقادير اللي عطيتك. صراحه غادي ينجح لك مليون في المئة، وغادي ترجعي لي بتعليق زوين بحالك. غير تبعي الفيديو وتبعي المراحل ديالو. صافي كنبقى نضيف في الدقيق بالتدريج، وكنخلطو هكا غير بيد وحده. راه ما فيه لا دليك لا تمر، حيت العجينه كتكون هكا خفيفه، فما كيحتاج لينا جوج يدين، غير يد وحده. كنبقاو نضيفو في الدقيق بالتدريج. العجينه كتكون خفيفه كتلصق في اليد، يعني بهذا الشكل هذا. كنبقى نضيف الدقيق حتى تحصل لواحد العجينه هكا كتكون ماشي مرخوفه عاوتاني بزاف. صافي كنضيف واحد 2 معالق ديال الزبده اللي ذوبتهم هكا شويه، حيت الزبده كانت عندي بارده في الثلاجه، فداكشي علاش ذوبتها هكا شويه. وانتم الا كانت الزبده بحراره المطبخ فخذوا منها 2 معالق وخدموا بها عادي. صافي كنحاول نخلط هذيك الزبده مزيان، نبقى نخبط فيها هكا حتى كتدخل في العجينه بهذا الشكل هذا. العجينه كتكون خفيفه بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا، باش داك البريوش ديالنا كيجينا خفيف وقطني. يعني العجينه ما كتكونش قاصحه، ضروري كتكون هكا، يعني بهذا الشكل هذا كتكون نوعا ما خفيفه. صافي غنخليها تختمر للمره الثانيه، غنغطيها بالسلوفان، وغادي ندير واحد الفوط هكا صغيره، وغادي نخليها تختمر جيدا. صراحه انا راه خليتها ومشيت قضيت شي شغل، فراه اختمرت على خاطرها كيف ما كتشوفوا. راها شبعات يعني خميره. والبريوش كيف ما كتعرفوه يعني قد ما خمر قد ما كيجينا زوين وقطني وخفيف بهذا الشكل هذا. صافي دابا غادي نحاول ندهن سطح العمل بالزيت، وغادي نفرغ العجينه ديالتي كيف ما كتشوفوا. غنحاول هكا ما نفرغش منها هذاك الهواء، يعني غير بشويه بهذا الشكل هذا. وها نتوما كيف ما كتشوفوا العجينه ديالتي من بعد ما كتخمر راه كتزيد هكا تقبط شويه في راسها، ما كتبقاش مرخوفه كيف ما شفتوا في الفيديو.
صافي ملي كتختمر فهاديك الزبدة كتعاونها وكتعطيها واحد ملمس ناعم. صافي غادي نشكلهم هكا كويرات. صراحة أنا راه درتهم شوية كبار. وانتم بهاد العجينة هادي تقدروا ديروا بهم ديك الشهدة يعني صغيورة، تقدروا يعني تحكموا في الحجم اللي بغيتو نتوما، يا اما كتكبروهم كيف ما درت انا جاتني يعني بحال الشهده كبيره، يا اما كتصغرهم هكا بحال شكل الشهده اللي كتكون صغيره المعروفه، كديروها هكا في مول زجاجي اولا مول دائري اولا مول مربع يعني اللي بغيتو. فانا اختاريت هاد المره نديرهم هكا هكا في طاوه، وراه بعدت بيناتهم واحد شويه حيت مازالين غادي يختمروا وغادي تضاعف الحجم ديالهم. وانتم لكم الاختيار في الحجم ديال هاد العجينه اولا ديال هاد البريوش هذا. صافي كنستمر. عطاتني هاد اللاطه هادي وتبقات لي واحد الوحيده، نغطيهم غير واحد شويه غير واحد شويه ضاع الحجم ديالهم حيت راه شبعوا خميره في المرحله الاولى وفي المرحله الثانيه. وفي المرحله الثالثه ما كياخذوش معنا وقت كثير، تقريبا ديك 5 دقائق. صافي كيختمروا. هنا غادي ندهنهم بيضه صغيره هكا كامله، ضفت ليها القليل من الحليب والقليل من القهوه سريعه الذوبان، يعني ماشي الساشيه كامله غير واحد شويه، غير باش تعطيني داك اللوين. نخلط داك البيضه مزيان مزيان مع داك الحليب والقهوه. صافي وكندهنهم غير بشويه في هذه المرحله هذه، تقيسوا عليهم راهم خامرين باش ما تهبطش ليهم هذيك الخميره ويطفشوا لينا. وغادي نرشهم بالزنجلان. وفي هذا الاثناء الفران ديالي راه ساخن، غادي ندخلهم الفران ساخن. انا عندي الفران ديال الغاز، غادي تكون البوطه يعني ناقصه العافيه ديالو. ومني كيطيبوا كنهبطهم لتحت هكا يتحمروا وياخذوا هذا اللون هذا الموحد. وهذا هو الشكل ديالهم. الصراحه كيجيو رائعين، كيف ما شفتوا راه كيتنفخوا كيتضاعف الحجم ديالهم. هنا في هاد الزين هذا اللي اختياري، انا رجعت درت ليهم المربى هكا، المربى ديال المشماش دهنتهم كاملين بالمربى اولا كدهنهم بالعسل يعني لكم اختيار اولا النباج. صافي واختاريت ندير التزيين هكا بالكوك وكذلك بالكاوكاو مهرمش اولا باللوز مهرمش، يعني لكم الاختيار في التزيين. صراحه التزيين كيجي غزال وكيعطيهم كذلك منظر ومذاق رائع. هذا هو الشكل ديالهم، كيجيو صراحه خفافين ريشه كيف ما كتشوفوا. بريوش اللي كيستحق انكم تجربوه. غنخلي لكم المقادير اسفل الفيديو كيف ما عودتكم دائما. وانتم ما تبخلوش عليا بداك اللايك، نعرف قلبي ان هذا الفيديو هذا عجبكم. وشاركوا الوصفه، ما تخليوهاش عندكم، بارطاجيوها على مواقع التواصل الاجتماعي باش تعمل فائده على الجميع. متاكده البريوش الا جربتوه غادي ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا معايا الخفه ديالو كيف ما كتشوفوا، كيجي ريشه خفيف قطني وكيجي لذيذ. والا بغيتوا كذلك تضيفوا الزرارع اولا الزجلان فبامكانكم. يعني الوصفه هي هذه، تقدروا تزيدوا هكا منسمات على حسب الرغبه ديالكم. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم، والا وصلتوا معايا لهنا كنشكركم بزاف بزاف على حسن المشاهده. وكنضرب لكم موعد الوصفه جديده، وصفات جداد بحول الله. الى اللقاء.